سيادنا، مساء الخير عليكم. شكرا على حسن المتابعة. شفت بأنكم كتفاعلوا مع البودكاستات اللي فاتوا، الأول والثاني كانوا مشاهدات كثيرة نوعا ما، واخا احنا في البداية، وكانوا أيضا بعض الإجابات على المواضيع الأول والثاني، لكن ما شفتش تقريبا يعني الكومنتات باش يعني نعرف واش الامور مزيانه، واش كاين شي حاجه اللي ناقصه، شي حاجه زايده. لقاش انا ما كنبغيش ندير صراحه يعني مواضيع باش نخبي وجهي ونبدا نهضر فيهم وسميتو. قلت يعني هكذا باش نكون قريب للجمهور. كاين بزاف اللي كيعرفوني من القناه القديمه اللي كانت تسد شحال هذه بسبب التبليغات من الجزائريين في ذاك الوقت، ولكن رجعت باش نناقش جميع المواضيع اللي كنا كنناقشوا قبل، وحتى المستجدات. ما عرفش السيتينغز ديال الميكروفونز شويه معينين، ولكن معليش خلينا نبداو. حنا ما كنتش غادي ندير هذا البودكاست هذا، ولكن بزاف د الناس عوض ما يحطوا لي كومنتات على البودكاستات اللي فاتوا او على الفيديوهات اللي كندير بصفه عامه، مشاو كيصيفطوا لي ايميلات يعني في الايميل القديم اللي كيعرفوه. وصراحه يعني جاني الوضع شويه غريب ومريب، لان لو كان هذا الكلام هذا خارج مع الجزائريين ما كنتش غادي ندير حتى شي فيديو، لان الجزائري بالنسبه لي انا كائن غير زايد على وجه الارض، يعني مع احترام جميع المخلوقات وجميع الناس. ما كنبغيش يعني ندخل في السب والشتم وهذه الامور هذه، ولكن راكم عارفين هم معيقوا بزاف وليل ونهار، يعني غير حنا. ولهذا درت هذا الفيديو ماشي باش نرد على الجزائريين، لحقاش هذوك ما كيفهموش. الواحد اللي ما كيفهمش ما عندك ما ترجع عليه، يعني واحد ما كيفهمش بلا ما ترد عليه. وكاين فاش دابا شي مغاربه ولاو ادوبتيو، ولاو كيتبناو هذوك المواقف الجزائريه وامنوا بها. حنا ماشي شعب عشنا في البروباغندا بحالهم، او لا بحال الدول اللي هي شموليه او اشتراكيه اللي عندها وحاديه القطب في السياسه وفي الحزبيه في نهج الحكم، يعني الانظمه العسكريه الفاشيه. حنا ماشي من ذاك النوع اللي كيتاثر. حنا عندنا الراي والراي الاخر، وهادشي ماشي جديد علينا، يعني قديم بزاف. اذا الموضوع الاول عن البودكاست نحاول نديرو بعجاله وباختصار. الموضوع الاول اللي كيهضروا عليه الناس بزاف، كاينين بزاف المغالطات. الناس كيقول لك الصحراء الشرقيه المحتله. هذا خطا كبير وعيب يعني باش يتقال هذا الكلام هذا، ان الصحراء الشرقيه المحتله. الصحراء الشرقيه ماشي محتله. الا قلنا محتله يعني الجزائر دخلات هجمات على المغرب وقتلات الجيش المغربي وخذت ديك الارض ضمتها ليها، وهذا ماشي هو الواقع، وانتم عارفين هذا الشيء مزيان. حتى في مذكرات شارل ديغول ما مذكورش هذا الكلام هذا. انتم كتعرفوا كلكم بان الصحراء الشرقيه ضمتها فرنسا للجزائر الفرنسيه في عهد الاستعمار، وهي ماشي ارض مستعمره. ولكن انا غادي نستعمل المصطلح اللي استعمله شارل ديغول: الأرض المنهوبة من المملكة المغربية الممنوحة للجزائر الفرنسية. وبالتالي هذا الموضوع غادي نطرقوه، ما نبقاوش نعاودوه، يعني ما نبقاوش نعاودوا هذه الكلمة هذه ديال الصحراء الشرقية المحتلة، لأنها هي منهوبة ماشي محتلة. كاين فرق ما بين الاحتلال وما بين النهب، فرق كبير. أما مسألة علاش المغرب ما كيطلع بشبيهة، كاين بزاف الأسباب. لأن المغرب من النوع اللي ما كيبغيش يفتح جبهات كثيرة، لأن غادي يكثر عليه الشغل، وهو اللي فيه يكفيه. يعني كيحاول يعالج ملف بملف. وانتم شفتوا ملف الصحراء الغربية المغربية كيفاش تعالج، يعني. وحتى الخطوة الأخيرة أنا كنباركها بزاف اللي درتها إسبانيا، أن ما يمكنش إسبانيا تعترف بملكية واحد البلاد على أرض وفي نفس الوقت ما غاديش تسلمها المجال الجوي. إذن مسألة الصحراء الشرقية احنا ساليناها، ما نبقاوش نعاودوها. هي أرض منهوبة من المغرب ملحقة بالجزائر الفرنسية.
تاني شيء والموضوع اللي حتى هو للاسف المغاربه بزاف ولاو كيامنوا به، تيقول لك سبته ومليليه، سبته ومليليه. سبته ومليليه الوضع ديالها الوضع السياسي والجغرافي بحال جبل طارق اللي محتلاه بريطانيا من اسبانيا لحد اليوم. مسألة سبتة ومنيلية باش ما نبقاوش نعاودو نهضرو حتى هي ونكثروا بالهضره بزاف. كاينين جوج الجمل نقولهم باختصار. الجمله الاولى انه بعد الحرب العالميه الاولى والثانيه والحرب البارده، خصوصا لان انتم كتعرفوا بان الامم المتحده تاسست في 1945 اكتوبر، يعني شهر تقريبا بعد مساله الحرب العالميه الثانيه. الامم المتحده ما دارتش باش تحافظ على حقوق الشعوب او ملكيه الافراد او لا حقوق الدول التاريخيه في الحدود وفي الثروات وفي الاقاليم البحريه والجويه وغيرها. الامم المتحده دارت خصيصا بعد الحرب العالميه الثانيه باش تحافظ على المكتسبات ديال الدول الخمسه الدائمه العضويه في مجلس الامن، روسيا والصين وفرنسا وبريطانيا والولايات المتحده الامريكيه، باش تحافظ لهم على المصالح ديالهم. ما دارتش باش ترجع حقوق المظلومين او لا مثلا ترجع المغرب الاراضي ديالو، او ترجع السبتة او الصحراء الشرقيه او الصحراء الغربيه او حتى الصحراء الجنوبيه اللي هي موريتانيا شنقيط حاليا. هذه النقطه وضحناها. العامل الثاني كما قلنا هو كيرتبط بالامم المتحده في نفس الوقت ومجلس الامن. بعد الحرب العالميه الثانيه ما يمكنش شي ارض تسترجع، لان نفس الامر عند الامارات، عندها جزر 3 محتلين، الاحواز محتلها ايران، فلسطين راه محتله من 48. يعني من بعد الحرب العالميه الثانيه ما يمكنلكش تسترجع شي ارض بالحرب او لا سميتو، الا كان شي استثناءات. والاستثناء الوحيد نتوما كتعرفوه في 1975 كان انزال جوي من تركيا لقبرص بحجه حمايه القبائل الاتراك المسلمين، وراك شفتوا النتيجه كانت كارثيه. تركيا ما استرجعتش الا النصف ديال قبرص، مع ان قبرص كلها خداتها بريطانيا مقابل ديون بالاحتيال على الدوله العثمانيه. شفتوا كيفاش يعني النتيجه كانت كارثيه. تركيا خدات غير النص، وحتى دولة في العالم ما معترفة بقبرص الشمالية ما عدا تركيا. يعني الموضوع انتهى، ما كاينش أرض كتسترجع بالقوة من بعد الحرب العالمية الثانية ومن بعد ما تأسست الأمم المتحدة ومجلس الأمن. الموضوع الثالث اللي حتى الناس بزاف راسلوني فيه هو وزارة الخارجية. قال لك ما كتهتمش بالجاليه وكتصعب عليهم الامور. هذه انا متفق معكم، حتى رايي الشخصي ما غاديش نكون ضد هذا الموقف، وانما غادي نأيده. فعلا وزاره الخارجيه ما كتهتمش، و يعني عوض ما يفاجئوك حنا اتفقنا مع الدوله فلانيه باش نديروا عقود عمل، باش نديروا برامج هجره، باش نديروا تسهيلات في التأشيرة، إعفاءات من التأشيرة، بحال اللي دارت دول كثيرة اللي هي فقيرة جدا ما كتستافد من أوروبا حتى شي حاجة، بحال أوكرانيا، ألبانيا، جورجيا وغيرهم. للأسف وزارة الخارجية خصهم صراحة يغيروا الاسم ديالها، ما يتقلق مني حتى شي واحد، هذا رأيي الشخصي. خص يغيروا الاسم من وزارة الخارجية والشؤون الإفريقية والمغاربة المقيمين بالخارج، يغيروها الوزارة الخارجية والصحراء، لأن هذا هو الموضوع الشغل الشاغل. المغاربة كيتعرضوا للاعتداءات، كيتعرضوا للشتم، كيتعرضوا للإهانات في المطارات، كيتعرضوا لبزاف المشاكل. ما عمري سمعت انا شي سفارة بتعليمات من وزارة الخارجية ناضت وتكلمات لا ما تبقاوش تعاملوا الناس ديالنا هكذا، مع أن دول فقيرة جدا والشعوب ديالها كيهاجروا وكيحرقوا وكيديروا المشاكل، بحال الفلبين مثلا اللي زرتها، دولة كيتقاس مواطن ديالها واحد مع انه ظالم ومع انه حارق وكيدير المشاكل، كتنوض كتقول لا ما يمكنش هذا مواطن وكيطرقوا المسمار. وزارة الخارجية ديالنا خصها تطور، والا راه غادي الناس ما تبقاش تهاجر بزاف وما غاديش تبقى تهتم بالمغرب بزاف، والعملة الصعبة اللي كتمثل 12% حتى هي ما غاديش تبقى،
ولا غادي يتقل. الموضوع الرابع هو الجامعات المغربيه. سالني واحد السيد قال لي علاش حنا ماشي حتى في المية الاوائل. ما مزيان بدا من يسولني قال لي 100 الاوائل ماشي 10 الاوائل، لان كان غادي يكون واحد السؤال كارثي. حنا ماشي في 100 الاوائل في جمله واحده، لان الابحاث ديالنا كلها باللغه الفرنسيه، واللغه الفرنسيه ما كتاخذش جوائز، ما كتاخذش تحليلات، ما كتاخذش بروموشنز، يعني ما عرفتش بروموشنز بالعربيه، ما كتاخذش واحد الحيز في الابحاث، يعني ما عندهاش مكانه. لان اللغه الفرنسيه الابحاث اللي كدار بها زايده غير 2%، 2% فقط على الابحاث اللي كدار باللغه العربيه. اذا تخلف الجامعات المغربيه ما كتاخذش جوائز دوليه على مستوى الابحاث، وما كتقدمش في التصنيف، لان الابحاث باللغه الفرنسيه، وراكم عارفين الابحاث باللغه الفرنسيه ما كيقراها حتى شي واحد، لا في اليونان ولا في بنغلاديش ولا في موزمبيق، حتى واحد ما كيقرا الابحاث باللغه الفرنسيه. رقم 5 الصناعات التحويليه. واش المغرب ما قادرش يدير الصناعه التحويليه ولا ما بغاش؟ الجواب وما تقلقوش عاوتاني، ما بغاش يدير، لانه بغى يبقى يستورد في المواد الخام من شي دول باش تبقى صديقه ديالو، وتبقى تساندو في مواقف دبلوماسيه ومواقف سياسيه اللي هي شائكه من زمان. حتى لو افترضنا ان المغرب دار الصناعات التحويليه مثلا في التعدين وفي البترول وفي الغاز وفي امور كثيره، كان غادي يستافد من العمله الصعبه، وغادي يستافد من الخبره، وغادي يستافد من مؤشر التنميه، وغادي يستافد حتى من انخفاض معدل البطاله والرفاهيه للشعب المغربي. رقم 6 الناس بزاف كيقول لك المغرب ديما كيهضر على الصحراء الغربيه والصحراء الشرقيه اللي هما اراضي مغربيه تاريخيا، وما كيهضرش على الصحراء الجنوبيه اللي هي موريتانيا الشنقيط حاليا. لان كما كتعرفوا المغرب كان عنده الحدود مع نهر السنغال ومع تومبوكتو في مالي. السبب علاش؟ لان قلت في الاول المغرب ما كيبغيش يفتح بزاف الجبهات وصافي خلاص، لان الظروف اللي تاسست فيها موريتانيا والمغرب اعترف بها وخلى لها هذيك الارض وخلاها تكون دوله، ماشي هي الظروف الحاليه. الظروف اللي كانت قبل المغرب كان صعيب عليه يسير هذه الاراضي كلها، واحسن قرار ان موريتانيا ولات دوله بوحدها، غير هي خصها تخرج من ذاك المنطقه الرماديه ديالها، ولا خصها شي مساعده تطلب من المغرب عادي، يعني عليها ضغوطات، عندها مشاكل، خصها شي حاجه تطلب من المغرب عادي. الموضوع السابع وهو كيف ما قلت في واحد البودكاست بان حنا القطاع الفلاحي ديالنا اللي تبعناه مشروع فاشل وهش. والدليل على الهشاشه هو ان غير فاش تقطعات مثلا موريتانيا زودات من الرسوم الجمركيه، ما بقاش السلعه كتمشي لموريتانيا، السوق المغربي انتعش والمواطن فرح والاسعار انخفضت. هذا كيعني الهشاشه. علاش؟ لان الدوله اللي عندها قطاع فلاحي قوي وصحيح، مثلا عندك اسبانيا عندها قطاع فلاحي قوي ومنظم، قطاع حيوي، ماشي قطاع يعني ديال الخواص كل واحد كيجمع صنادقه وكيتجمعوا في مارشي سنترال وصافي كيبداو يبيعوا. لا، داكشي منظم. كتمشي كتدخل سوبر مارشي في ماليزيا، في اندونيسيا، في تايلاند، في اليابان، كتلقى الزيت، الزيتون، كتلقى بزاف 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 الامور صنعت في اسبانيا، برودكت اوف سبين، برودكت اوف سبين، ما كتلقاش منتوج مغربي. اذا حنا عندنا هشاشه. الدول اللي ما كتكونش عندها هشاشه هي اللي كتكون عندها الاسعار منخفضه، عندها فائض المنتوج وكتمول جيرانها، ورابعا كتصدر وكيبقى عندها الفائض. الموضوع الثامن، بزاف الناس كيسولون علاش المواد الاستهلاكيه في اوروبا ارخص من المغرب. عندهم الصح في هذه. زيت الزيتون مثلا في ايطاليا في الشمال، ماشي حتى في الجنوب، انا بالتجربه الشخصيه ديالي كيدير 4.5 اورو. كيلو د اللحم كيدير 5 اورو. كيلو د السواسيسو كيدير 3 اورو. السكر ما كاملش اورو الكيلو، وزيد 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 وزيد. علاش؟ لان عندهم تنافسيه.
حنا في المغرب عندنا هولدينغ واحد هو اللي ماسك كل شيء، هو اللي كيحدد الاسعار وكيبيع بالثمن اللي بغا. في اوروبا لا، ما تقدرش تزيد في الثمن، لان هذا شركه بي غادي تقلل السعر وتبيع اكثر منك، شركه سي تقلل وتبيع اكثر منك، كاين تنافسيه. حنا ما عندناش، حنا عندنا احتكار. آه رقم 9، انا كنت في ماليزيا 2 سيمانات اللي فاتوا، وناضت واحد الفضيحه كبيره. واحد الجزائري لابس اللبس المغربي وكينصب باسم الدين، والناس دايره به بحال شي والي صالح وكيحترموه والفلوس. ويعني ما نعاود لكمش، يعني واحد الفضيحه كانت كبيره. وكيقول لهم انا من العائله الملكيه المغربيه ومن سلاله الرسول عليه الصلاه والسلام، وداعيه ديني، وكنداوي وكنشافي وكندير. انا شفت الموضوع، اتصلت صراحه بالشرطه الماليزيه، عندي اصدقاء ديولي وقفوه، اتصلوا بالسفاره، الشرطه داتو السفاره. الحمد لله طلع جزائري، عنده باسبور ديالو جزائري وعنده حتى جنسيه فرنساويه. تخيلوا هذا كون ما تقبضش وهرب، اشنا هو الموقف؟ الجرائد والتلفزيون في ماليزيا وفي اسيا كلها فضاحين، ماشي بحال حنا عندنا في المغرب كجرى لي جرى لا ما تجبدوش مسكين اجنبي، لا هما ما عندهمش القضيه، كيفضحوك بالتصويره بكل شيء، تاريخيات كيحطوه في التلفزيون بجميع اللغات. تخيلوا كون هذا هرب بلا ما يتفضح، غتبقى ديك القضيه ديال المغربي جا نصب علينا باسم الدين وباسم سلاله الرسول عليه الصلاه والسلام وباسم العائله الملكيه المغربيه الشريفه وهرب. الحمد لله حنا وقفنا هذه المساله هذه. اخر موضوع رقم 10 اللي شفت انا في ماليزيا، مشاكل كثيره واللي تكلمت فيها مع واحد الصديق ديالي اللي ماليزي خدام في المطار، قال لي ما بقاش كيبغيو يدخلوا المغربيات من المطار لان كثرت الفضائح، ولاو كيتزوجوا بالهنديين والبنغلاديشيين وصراحه حتى هو لان السيد مسلم ومتدين ما عجبوش الوضع. وقال لي علاش هذا الرخص عندكم في البلاد، وعلاش هذا الشيء، وعلاش هذه الهجره الخاويه؟ يعني بنغلاديشي مغترب كياخذ $50 في الشهر، علاش تزوج بين مغربي، علاش ما تزوجش مغربي؟ انا غادي نجاوبكم باختصار، اللي بغى يتقلق شغلو هذاك. يعني انا كنقول داك الشيء اللي كيريحني واللي كيريح الضمير ديالي واللي هو واقعي. المغربيه داولنا حنا عن كاين جوج الانواع. النوع الاول كيبغيو غير يعيشوا الحياه، كيبغيو غير يبانوا بانهم عايشين، ولكن ما كيفكروش بانهم خصهم فعلا يحسنوا في حياتهم. المهم الناس خصها تعرف بانني عايشه مزيان ولو غير بمظاهر، ما كتفكرش تطور حياتها. يعني داك الخصاص اللي عندها علاش هاجرت تعوضوا، ما كاينش هادشي. النوع الثاني عندهم عقده اللغه، ما بقاوش هو يهضروا بالمغربيه، وهذا راه عقده عند البلاد كلها. الحمد لله بزاف الرجال المغاربه ما عندهمش. يعني هذا الموضوع ولا صعيب بزاف، ولا كيجيب شويه الشوهه. يعني كتركب مع طاكسي كيقول لك منين؟ من المغرب. كيجبد لك التصاور. البارحه مشيت لواحد المغربيه، سمحوا لي على هذه الكلمه هذه، مشى عند مول المطعم هندي مثلا كيدير ديك الماكله هذاك المسمان والملاوي وسميتو، هما صراحه اللي كيشبهوا المغرب. بغيت تاكل من عندهم منين؟ من المغرب. عندي صاحبتي مغربيه. يعني كتحشم، يعني انسان عنده مستوى اكاديمي ومتخرج من جامعات محترمه دوليه وسميتو، وكيبدا يسمع كلام من الناس ما يسواوش 2 فرنك بسبب بنات ما يسواوش حتى هما 2 فرنك، مع احترامي للمرأة المغربية المكافحة، المرأة المغربية اللي تعلقات في الرياضة وفي السياسة وفي العلوم وأمثلة كثيرة. سيادنا جينا لنهاية البودكاست، نتمنى يكون شيق وكان ممتع وكان مفيد لكم. خليوا لي اللي يخليكم ارتسامات ديالكم، يعني بالتعليقات سواء سلبية إيجابية، انتقادات مرحبا بها، بدون سب بدون شتم. وشكرا لكم على المتابعة. رمضان مبارك.